بسمة بوسيل رجعت بتامر حسني تاني لأول مرة من وقت انفصالها عنه. عمل لها حفلة مخصوص واتصورت سيلفي وهي بين أحضانه. اللي حصل محدش هيصدقه، ازاي مي عمر كانت موجودة، وليه تامر حسني وبسمة بوسيل رقصوا مع بعض، ليه محمد سامي دوره جاي مع تامر حسني وهيعمل معاه ايه. علشان كل الأسئلة دي يكون ليها إجابات يبقى اسمعوا الفيديو ده معايا للآخر، هتلاقوا تفاصيل في حكاية جديدة من حكاوينا. اليوم ما كانش عادي خالص ولا زي أي يوم ممكن يعدي في الحياة. تامر حسني استغل شهر رمضان اللي فيه روحانيات كتير وقرر يقرب بسمة بوسيل منه أكتر، يمكن المية تعود لمجاريها من تاني ويرجعوا يربوا عيالهم في وسطهم، مع إن ولادهم فعلا في وسطهم وبيربوهم مع بعض وعلاقتهم كويسة جدا بعد الانفصال. تامر حسني هو اللي عامل المعادلة دي، وبسمة بوسيل مساعداه وبتعامله كويس وبكل احترام علشان ولاد ما لهمش ذنب في أي حاجة. الحفلة دي كان فيها أغاني ورقص وفرحة من القلب. تامر حسني تصور سيلفي مع بسمة بوسيل وهي بين أحضانه، لا وكمان كانت مبسوطة جدا وواضح إن علاقتها معاه كويسة جدا. ده غير إن أغنية قدها اللي غنوا عليها ورقصوا ولفتوا انتباه الكل ليهم، والفيديو حقق انتشار كبير جدا على مواقع التواصل. حضر الحفلة دي هنا الزاهد، درة، وجوزها رجل أعمال هاني سعد، كمان سيدة الأعمال دينا غبور، ومعهم النجمة مي عمر بطلة مسلسل نعمة الأفوكاتو، ومعها جوزها المخرج محمد سامي مخرج المسلسل، كمان شام الذهبي ورضوى شربيني ورانيا منصور. المهم بقى تامر قرر يعمل حفلة سحور، العزومة ما كانتش عادية زي ما قال، ومنعا للقيل والقال طلع كشف كل التفاصيل بخصوص الحفلة دي علشان ما حدش يجيب سيرة بسمة بوسيل في جملة مفيدة أو غير مفيدة، إنها إزاي كانت عنده في البيت وكده. بيحكي إن عزومة السحور كان فيها ناس كتير وهو بيحبها، كلهم أصحاب ما تقابلوش من فترة طويلة، وفي احتفال بأغنية بسومة القمر بصاحبة الصوت القمر اللي هي تتر نهاية مسلسل نعمة الأفوكاتو. تامر حسني قرر يعمل الحفلة بتاعت السحور دي علشان يضرب أكتر من عصفور بحجر واحد، يعني احتفال بأم ولاده بسمة بوسيل، كمان احتفال بالنجاح الكبير قوي للفنانة مي عمر اللي هي بطلة المسلسل واللي كانت موجودة ومعاه حبيبه وأخوه وابنه اللي مشرفه المخرج المبدع محمد سامي، واللي ليه معزة كبيرة عند تامر، وقال إن محمد ده بالذات هيبقى ليه بوست مخصوص منه قريب علشان النجاح الكبير اللي بيحققه. طبعا تامر قال إن الحفلة دي كمان بمناسبة بداية تحضيره فيلم الجديد اللي اسمه ريستارت مع الفنانة الجميلة هنا الزاهد، واللي كانت موجودة في الحفلة، والفيلم ده للمؤلف الرائع أيمن بهجت قمر والمخرجة الكبيرة سارة وفيق، تميمة حظه في أفلامه اللي عملها وحققت نجاحات كبيرة. كمان قال شكرا أصحابي الغاليين وأخويا وشركتي وكل الفنانين الغاليين، أسمائنا كتير ولو كتبتهم هبقى بكتب تتر السحور. الفيديو زي ما قال تامر حسني موضح الروح الجميلة الحقيقية اللي بينهم على أغنية قدها، واللي هي أغنية إعلام مستشفى الناس، واللي بقت في حياته من أهم وأحب الأغاني في قلبه، واللي شكر صنعها والمحترم الغالي قوي داعم الخير الكبير أيمن عباس الرئيس التنفيذي للمستشفى واللي كان موجود في الحفلة. رمضان كريم على الجميع وعقبال حفلات جاية كتير جدا يا عم تامر. في النهاية انتوا بقى متوقعين تامر حسني وبسمة بوسيل يرجعوا لبعض علشان علاقتهم الكويسة دي ولا لا؟ شاركوني برأيكم في التعليقات.